يا حبيبي ولك راتبي نزل، بدي اروح اسحبه. من وين؟ على السرايا؟ يلا هيني جاييك. يلا يا كبير، يلا يا غالي، المصاري النظيفة عندي، تعالوا قرب. وسع وسع، راتبي نزل انا، قديش بدك تسحب لي اياه بالعمولة؟ 45% بس مصاري نظيفة. احا، يعني ال 100 شيكل قديش بدها تصفى لي منها؟ كمان ساقط في الحساب 100 ناقص 45 بيطلع لك 55، معيش 5، خذ 50 ونقلع. العمولة عندي ب 20% بس. هي قد 20%، انقلع ولا. تعال تعال بربك حبيبك، مركب السيولة. يا غالي 20% بس، ولك هدولك بتقوش الله هدول، انا بتقي الله 20% بس يا غالي، خذ تفضل. وانا بقول مراعي الناس عشرينات، هذا ما حدش بياخدها في السوق كلها دايبه. شحاته بتشرط بالدولار، ولك احمد ربك ان انا ببيعها ب 20%. انت بتعرف لو معي مصاري نظيفة لكبستك اياها ب 60%. ورنجلة. حسبي الله فيكم، حسبي الله فيكم، والله ما انا عارف كيف بدكم تلاقوا ربنا. بروح لابو 50%. ويلا يا خوالي 20% بس.